زلقت من الحمام، قالوا طاحت. لا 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 لا، زلقت من الحمام، قالوا طاحت. لا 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 لا، وترى زلقت من الحمام. طلق سخون. عرفتي اطلق السخون كتسمعها في شي حمام عادي ديال 10 دراهم. عرفتي مشيت لواحد الحمام فيها البخار، ما كاينش الماء. عرفتي الكسال عندهم كيحكوك بالفرنسي، un peu، un peu à droite، un peu à gauche. عرفتي داك اللي كيحك ليه كيخرجوا منه الفيتامينات. حنا الكسال ديالنا تيشدك، اجي انت باغي تهك ياك، زيد الله زيد. ها وكيبدا يسول فيك شي اسئلة ماشي سوق، واش تكضافيتي هاد اليامات السي محمد؟ ها واحد شوية كيطردق ليه يديك. ماشي كسال، ماشي كسال، هذا خلق ليفترس. عرفتي اخوتي هذاك الحمام تخنقت فيه، دخلت الله ريحه الخزامه. الحمام ديالنا حنا كتدخل ليه كتشم الله ريحه المرقه ديال العطاشه. ولكن تخنقت في هذاك الحمام الصراحة. حدايا واحد الراجل بعيد، ما كاينش ديك النميمة، الناس بعاد عليا. و عرفتي واحد الراجل حدايا جاب ديك la trousse ديالو، عرفتي غسل راسو ب 25 قرعه ديال شامبوان. 25 قرعه، هادي ديال الليمون، هادي ديال ال pistache، هادي ديال الاناناس، هادي ديال انا جاي شي شوية استاذ. عرفتي مشكلة، وانا مشكلة. وانا شنو جايب معايا؟ ميكا كحلة، parce que باقا عندنا وحده في الدار كنشمو فيها ريحه التراث. كاين اللي كيجي الحمام كيبقى يحك كيحك كيحك بحال غيلقى تعبئة. كاين اللي كيجي الحمام 26 سطل كيشلل بهم البلاصة، بشع بشع بشع، زعما النقا. وفي الاخر ما كيجلسش على الارض، كيجيب ديك الجلدة وكيجلس. وانت علاش اصاحبي ضيعتي هاد الماء؟ في دارو كيغسلها بمقراش ديال الماء، كيغسلها النص هندي. وكيجي لدابا كيفاش كيجي للحمام كيشد السطل وكيبدا يتخيل، ودابا هاد السطل شحال فيه من مقراش ديال الماء غنطيبو في الدار، زائد شحال فيه من مقراش ديال الماء، زائد الدري الصغير اللي غيجيب بوطه خصك تا هو تدبر عليه. وكيشد السطل وكيهزو بشاخ خالدان، بشاخ خالدان ديال المرقه اللي شميتو قبيلة في الحمام. كاين اللي كيجي مع ولادو حتى الحمام وكيعطيهم قتله ديال العصا، هو كيجلس في البارد وولادو في السخون. مرة كيطلع لي شي واحد يقول لي سير سخون، قلت سير سخون. كاين اللي عاوتاني كيجيب مع ولادو بعقلهم كبار وما باغيش يخلص عليهم، كيقربوا حتى لحدا داك اللي كيتخلص كيقول لهم تحضروا الاخوان، اعطيني واحد الورقة غتبقى لك 10 دريال، وشي 4 صابون البلدي وواحد الشامبوان. وكيقول لي ولكن الدراري ما تخلصش عليهم، او الدادو راه غير ملائكة. او الدادو راه غير ملائكة. وكينقز ولده، والله ما كذبت يا الوالد، نوض سير للدار تدوش. وانت بقى تمشي مع امك. اما العيالات فاش كيمشيو للحمام يا سلام. واحد الحمام حدانا دايرين فيه للرجال وللنساء، معقولة، ولكن 8 12 رجاله، جوج حتى العيالات، داكشي ديال السوايع. وذاك الراجل اللي راس من في الرجال عنده moustache وفرقه، شنو اللي ما عنديش moustache وفرقه ما نتحمحمش. العيالات فاش كيمشيو للحمام كدير رابعه ديال الحنة، بالاضافة الى 2 كيلو ديال الغاسول والقشده الطاريه، كي كيولي داك الحمام مرقه. واحد المراة جارتنا باش كتبغي تمشي للحمام كتسامح مع كلشي، عرفتي راه كتمشي مع الجوج ما كتجيش حتى 12 congé. عاد باش دوك الدريات ديال المشطه الحقره. هذوك اللي كيمشيو للحمام خص كلشي يسيق لها مشات للحمام. الخبار كتخرج كدوز من السويقه باش الشعب كله يقولها بالصحة. كتخرج كتمشي عند مول الحانوت، سلام اعطيني jus d'orange، راك كنت في الحمام انا jus d'orange، اعطيني jus d'orange. كتمشي ترجع الفيسبوك كيبقى محلول، كتقول لهم انا رجعت كنت في الحمام. ما كرهتش بان في الاخبار. مرحبا بكم سيداتي وسادتي في هذا الخبر العاجل. لقد ذهبت اليوم خديجة، والله تا خديجة المنفلوطي، إلى الحمام بعد أن جاءت من الثامنة إلى، والله تا خديجة اللي مشات الحمام. قولوا لها جميعا بالصحة والراحة. صاحبتكم أخوادرية صاحبة. كان معكم مراسلكم رشيد، القناة الأولى.